كيولدوا. سبحان الله في الطريقة كيفاش كتجلسي حداهم وما تيهربوش منك، سبحان الله مولفينك. شكرا محسن. يلا خوتي ال double ال double، الله يكبر بكم، جوج وردات خوتي ال double. نحكموا عليها تعطينا قنيه. يلا غنحكم عليك تعطيني قنيه تصيفطي ليا في البوسطه. شكرا ميرا، ميرا شكرا حبيبتي. والله تنحكم عليك تصيفطي ليا قنيه، تصيفطي ليا في البوسطه، نعطيك l'adresse وتصيفطيها ليا في البوسطه ولا تصيفطيها ليا مع مول الكار. double double خوتي، double. هذا المرض يجيني انا، هذا المرض يجيني انا. الله يعفو عليك اخويا، لا الله يشافيك. ضاربني البرد مع تندوش، هي قاعدة كندوش وكنخرج وكنحل الشرجم وكيعطيني البرد. ما تنبقاش في الدار، تنخرج صافي، تنخرج باش شعري تيقطر. امين خويا مول فيراري، امين. يلا خوتي كبسوا في الشاشة، الله يكبر بكم، كبسوا. شو ديك الكري عجباتني، ديك الكري خديجة. هادي؟ واعرة. كيعجبوني الكري واعرة. شتي دابا هادي مرا ديال الدار، باينة فيها مرا ديال الدار. هادي دابا اللي يتزوج بيها ما يشكش فيها، انا بعدا ما نشكش فيها. مرا ديال الدار، باينة مرا ديال الدار، لان الطريقة باش جالسة مدورة عليها القنيات وهادي وكتوكلهم وكتعطف عليهم، باينة فيها الانسانية، وباينه فيها ظريفة، وباينه فيها مرا ديال الدار. انا من هادي ما نشكش فيها ولو دقيقة واحدة. يعني بنادم باينة خوتي، فهمتوا؟ واش متفقين معايا؟ ميرا ميرا وقلوبك يا ميرا، ميرا حبيبتي، merci beaucoup حبيبتي، ميرسي حبيبتي. حتى انتي مرا ديال الدار اخويا طارق. وما عنديش الزهر اخويا، ما عنديش الزهر، ما عنديش اخويا الزهر في الزواج. عندي الزهر في الخدمة، عندي الزهر في حياتي، عندي الزهر مع الناس، ولكن في الزواج ما عنديش الزهر. ولو ما عرفتش ندير، ولو نفرش النعام، شي نعام نفرشو، ما عنديش الزهر. ماشي مع الراجل، ما عنديش الزهر مع العائلات ديال الراجل، مع عائلة الراجل ما عنديش الزهر. ديما عندي هاد المشاكل، ديما عائلة الراجل تينوضوا ليا في زواجي الأول، في زواجي هذا الثاني. ما عنديش الزهر مع دوك العائلة ديال رجالتي، ما عنديش معاهم الزهر. واخا ما عرفتش ندير ليهم، واخا ما عرفتش نعطيهم، واخا كيفاش نتعامل معاهم، وتيكون المشكل بيني وبين راجلي ديما هو عائلته. هادشي في زواجي الأول وزواجي الثاني، وغيكون في الثالث، وغيكون يعني ما عرفتش علاش. مول الفراري قال كان عندي غير خوتي وانا اللي كنحكم عليهم، وراه هذاك هو اللي خصني. ناري يا اختي، انا شوف، انا نكذب عليكم، انا ولو توقع ليا الواقعة شي، واخا توقع الواقعة ولو السابعة في التزويجات، انا تزوجت هذه هي التزويجه الثانية، ولكن ولو توقع ليا تزويجه ثالثة ورابعه وخامسه، انا ما نمشيش في الفساد، انا ما عنديش مع الفساد، انا زادي الزواج، تنبغي الزواج. انا ما عمري ماشي من النوع اللي تصاحب والخروج والتسلقيط، ما عنديش مع داكشي، ما كنحملوش، ما كنطولش فيه، فهمتي؟ ما كنطولش فيه. انا عزيز عليا الزواج، تنبغي الاستقرار، تنبغي الزواج، تنبغي راجلي حدايا. انا ما عنديش مع داكشي ديال التصاحيب وخرج وسير عدو، تيجيني تبرهيش، تيجيني نمشي اورماي، ما بقاش l'âge عندي ديال هذاك الشيء. انا عز عليا الاستقرار، عز عليا الراجل ديالي حدايا، ولكن المشكل غالب الله ما عنديش الزهر، اش غندير؟ ولكن انا انا اللي كن سما مالك صافي غلبتيني. لا اختي شوفي نوصيكم على الزواج. الزواج واخا فيه المشاكل، غير انتي نهار تبغي تزوجي ما تزوجيش براجل، ما تشوفيش، شوفي العائلة. وشوفي فين تحطي راسك، وشوفي واش عائلته تقدر دير لك مشاكل، وشوفي بزاف د الحوايج عاد باش تزوجي به، فهمتي؟ عاد باش تزوجي به، ما تديريش واحد الاختيار غلط اللي تندمي عليه. شوفي كلشي درسيه، كلشي درسيه عاد باش تزوجي، باش زواجك يدوم. لان الانسان اللي باغي تزوج وفي الاخر تعود مطلقه على ود عائلته، راه غتبقاي تتعذبي غير انتي. Donc حاولي تشوفي كلشي درسيه، حاولي كلشي درسيه باش ما تخسريش، ما تكونيش من الخاسرين. والمشكل شنو هو عندنا حنا في المجتمع؟ ديما المراة هي اللي تتشد الدق، فهمتي؟ ما تيقولوش راه الراجل دار ليها ولا فعل ليها ولا، تيقولوا المراة، كلشي من المراه. يعني المراة كتاخذ تهمه، المراة ديما ما مزياناش، ديما كتاخذ مسكينه التهمة في المجتمع عندنا المغربي. ديما المراة مسكينه هي اللي كتشد التهمه، هي اللي كتشد الدق. Donc قبل ما تزوجي تعرفي فين تحطي راسك. Oui، كلشي كيرجع للمرأة حيت مجتمع ذكوري. برافو، مجتمع عندنا ذكوري، لأن واخا المرأة نفترض مسكينة معقولة مغربية وضحات مع الراجل ودارت وفعلت، نهار تطلق اش يقولوا؟ راه ما مزياناش، راه فاعله، راه تاركه، راه هادي. تهم للمراه، تتبقى المراة تشد تهم. ماشي بحال اوروبا، اوروبا كاين المراة كاين الراجل كيف كيف، كيعطيو تيشوفوا الراجل وكيشوفوا المراة. حنا لا، حنا المجتمع تيبرك على المراة، المراة ما مزياناش، فاعله، تاركه، كيما دارت مع الاول دارت مع الثاني. ولكن اذا كان هي مسكينه ما عندهاش الزهر في الرجاله، اذا ما يمكنش غادي ديما غتبقى تشد الشحط حياتها كاملة. ما تيقولوش الراجل، الراجل ديما واخا يكون ما عرفت شنو ما تيهضروش فيه. هذا هو المجتمع عندنا اللي باقي. هاد القضية هي اللي خصها تبدل في المجتمع ديالنا. هذه القضية خصها تبدل. ديما المراة مسكينه محقوره، ديما المراة شاده سميتو. Invece اوروبا تنشوف انا الناس في اوروبا non، تيعطيو التهمة العكس، الراجل ماشي للمراة. اللي يبغى يقول شي حاجة يقولها، je m'en fous. هذاك الشيء اختي نينا، OK، je m'en fous carrément. انا même عايشه في l'Italie، ما على باليش بالبشر، j'ai rien à foutre à personne. ولكن انا كنهضر على المراة اللي مسكينه عايشه في المغرب، اللي كتطلق وتتحقر. ما خصهاش تحقر، خاص يدخلوا الجمعيات يعطيو يناقشوا هاد القضية ديال المراة اللي مسكينه في المغرب كتطلق وكتحقر. وما انا ما على باليش، انا عايشه في اوروبا، انا ما على باليش، j'ai rien à foutre. عندي ليك واحد القانون مقطوع من شجرة. قالت لي عندي لك واحد الراس مقطوع من شجرة. ربعة الوردات الخوت، ربعة. الكحبة قاتلاني بالحرام. خوتي ال double جا ال double. ما نقدرش اختي بغيت شي قنية. فين نجي عندك؟ فين ساكنة؟ فين ساكنة نجي عندك؟ فين نديرو ال live من تما انا وياك؟ والله تنديرو ال live من تما. مرحبا. الله يحفظك اختي. ياك مول الفراري؟ ايوا خويا اش غنقول لك، الله يدير شي تاويل الخير. يلا خوتي كبسوا كبسوا لنا في الشاشة، كبسوا نغلبوا خديجة تعطينا واحد القنيه نتغداو بها اليوم. انا راه موش دريمه، انا راه ما نربيهاش، نديرها في الفران. انا مضروبة على كرشي، نخشيها في الفران وناكلها. طريق خويا الله يكبر بيك، واحلى ناس فاس، احلى ناس فاس، عزيز عليا الناس ديال فاس. ملاك كتجاوب غيمو الفراري. لا لا والله خويا ما كان كيضحكني، ماشي كنجاوبو، غير هو كيضحكني. انا غادي نمشي لسميتو. غادي نمشي نقضي واحد الشغل، غنمشي نقضي واحد الشغل ونجي. واقيلا نخلي معكم نزار. انا غادي لل pharmacie، دايرين معايا يجيبوا لي واحد الدواء مع ordonnance، وقالوا لي من هنا لساعة جي خودي. غنمشي نجيبو ونجي عندكم. انا نخلي معكم نزار. فوقاش غترجعي لايطاليا؟ غنرجع لايطاليا حتى شهر 9 ان شاء الله. غيجي ولدي عندي وغنمشيو حتى شهر 9. شفت تصاورك قدام ناري كيف كنتي، شفت تصاورك قدام ناري كيف كنتي. كيف كنت؟ خايبة ولا زوينه؟ كنت رقيوقه، كنت رقيوقه. خليك معانا في البلاد حسن. والله خويا تبغى نجلس في المغرب انا صافي. عجبني المغرب، ولفت. خاصها ولدي قبل يجلس ليا. زوينة مالك حبي، ولكن شهر 9 ان شاء الله نمشي. مرة هنا مرة لهي، مرة لهي، مرة هنا، مرة هنا، مرة لهي.